السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معايا من جديد في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى ان هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الوصفة اللي بسيطة وسهلة واقتصادية، فغير بيضة وحدة غادي نحضر معاكم هاد لي بانكيك اللي كيجيو خفاف. شوفوا معايا كيفاش كيجيو من الداخل، فخليكم معايا باش تشوفوا الوصفة والطريقة ديال التحضير. والا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة ديالي فمرحبا بكم، ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ونبداو في الوصفه. عندي هنايا في بول كنديروا حبه ديال البيض مع رشه ديال الملحه، كنزيد معاها 2 معالق ديال سكر سنيده وواحد ساشي ديال الفاني اولا الفانيلا. صافي هنايا وكنخلطو غير بالطراب اليدوي حتى كيبان لينا ان الخليط ديالنا بدا كيبيض، ممكن يتخلط مزيان وداك السكر سنيده كيذوب لينا. صافي هنايا اولا السكر حبيبات. هنايا كنزيد 2 معالق ديال الزيت النباتيه وواحد الكاس ديال الحليب اللي ممكن انكم تعوضوه بكاس ديال الماء، ولكن الصراحه الحليب كيعطي واحد الخفه وواحد اللذه في هاد لي بانكيك. هنايا كنزيد كاس ديال الدقيق وواحد الخماره من وزن 8 غرام، وكنخلط الخليط ديال حتى كنشوف القوام ديالو. غادي نزيد باقي، شوفوا القوام باقي خفيف، غادي نزيد باقي نص كاس، عندي كاس ونص ديال الدقيق. صافي انا كنخلط مزيان الخليط ديالي حتى كيكون على هذا الشكل. وهنايا كنزيد واحد المعلقه صغيره ديال الخل، وكندوز مباشره، فما كيحتاجش الخليط ديالنا ما كيخمر نهائيا، فمباشره كندوز باش كنبدا نطيب لي بانكيك ديالنا. كتكون المقله اللي ما كتلصقش، انا درت المقله ديال البغرير العافيه اللي كتكون مهيله. صافي انا كنحس بالمقله ديال بدات كتسخن، كندير القياس ديال البانكيك وكندير ليه هكا. انا درت ليه هكا حبيبات الشوكولا، من الاحسن تستعملوا النوعيه الجيده اللي ما كتذوبش. انا هادو اللي عندي راهم كيذوبوا وكيبداو يلصقوا هكا في المقله، ولكن راه ماشي مشكل، كتجيب واحد الكلينيكس هكا كل مره كتمسحوا ديك المقله فاش كتكونوا كطيبوا. صافي هنا من بعد ما كنخوي الخليط ديالي كندير لها شويه ديال لي بيبيت شوكولا ولا حبيبات الشوكولا، وغير كيبدا لينا من الجنب هو بدا كتنفخ مباشره كنقلبوه باش هكذا كيتنفخ لينا وما كيديرش دوك العوينات بحال هكذا ديال البغرير وكيجينا لاصق. فإلا بغيتو يتنفخ ويجيكم بحال هكذا فخصكم مباشره فاش يبدا كيشد في راسو كنقلبوا داك لي بانكيك ديالنا. وها نتوما كتشوفوه هو بدا كيتنفخ وراه كيجي منفوخين. وبالنسبه لهاد الكميه راه كتعطيكم 7 الحبات ديال لي بانكيك. هنا يبان لي باقي ما تحمر، غادي نرجع حتى تحمر. شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي. كنمسح المقله وكنعاود نزيد الكميه الثانيه حتى وكنبقى بحال هكذا حتى كنكمل كاع الكميه اللي عندي ديال لي بانكيك. صافي هنايا شوفوا كيفاش كيجي، راه كما قلت لكم غير كتشوفوا لي بانكيك بدا كيتحمر من التحت وبداو بحال بدا كيشد هكايا كيبدا كيتنفخ. كنقلبوه مباشره وكنقلبوه بالخفه باش هكذا كيجينا كيحافظ على الشكل ديالو، كيتنفخ وكيجي بحال شي كيك، كيجي خفيف من الداخل. بالنسبه اللي كيقول لك انه فاش كيتنفخ لهم بزاف البنات في الانستغرام قالوا لي انه كيفاش كنديرو كيطيب كيجينا لي بانكيك، المشكل ديالنا هو كيجينا بحال البغرير. المشكل هو ان الخليط ديال الكيكه كيكون خفيف، الخليط كيكون خفيف، داكشي علاش ولا نتوما كتخليوه حتى كيطيب من التحت عاد كتقلبوه. فمن الاحسن تقلبوه ديك الساعه غير كيبدا يشد في راسو كتقلبوه. وراه تبارك الله الوصفه نالت الاعجاب ديال بزاف وجربوها بزاف وكانت كلها تطبيقات اللي ناجحه، فكنتمنى حتى نتوما تجربوه وتفرحوا به وليداتكم. وها نتوما بعد ما طيبت الكميه كامله اللي عندي هنايا غادي نحطو في الطبق ديال التقديم وغادي نبدا نزينو. هنايا خديت واحد شويه ديال الشكلاط، غير الشكلاط عاديه ذوبتها في حمام مريم وبديت كنزيد ليها الحليب حتى كنحصلوا على واحد الكريمه على هذا الشكل. كنزينو بها لي بانكيك ديالنا. كنزيد هنا واحد شويه حتى ديال اللوز هكا مهرمش. وهنا غنحل معكم واحد الحبه باش كتشوفوا من الداخل كيفاش كيجيو، راه كيجيو منفوخين، كيجيو بحال الشكل ديال الكيكه تماما. هما ساهلين دغيا كيوجدوا دغيا كنطيبوهم، فكنتمنى انكم تجربوهم وتفرحوا بهم وليداتكم. قولوا لي في التعليق كيفاش جاتكم الوصفه، ولا بغيتوا المزيد من الوصفات ما تنساوش انكم تخليو لي في التعليق. شجعوني بلايكاتكم والبارطاج الفيديو. ما بقى لي غير نقول لكم بسلام عليكم وبصحه والراحه، والى فيديو قادم ان شاء الله. بسلام عليكم.